1 2 3. السلام عليكم. اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map قد لعبت مع دحوم، والحين بلعب مع دحوم الجزء الثاني هذا. ف welcome دحوم، هلا وسهلا. هلا هلا. استغفر. كيف رايك؟ قبل ما نبدا المقطع، شكرا لكم على الدعم الخرافي اللي قاعد يصير، وشكرا على 300,000 مشترك. والله شكرا، ما قصرتوا والله. واللي ما اشترك في القناة يشترك وفعل زر التنبيهات، اهم شيء. كثيرين من اللي يشوفون المقاطع ما يشتركون، فاشتركوا اذا عجبتكم القناة. كود ال shop اللي دائما اتكلم عنه ما حطوه الا 1% بس من اللي يشوفون المقاطع، 90% هذول وين راحوا؟ حط الكود وكذا تفيدون ماديا ومعنويا. وخلونا نبدا ال map وما اطول عليكم. بسم الله. يلا هذا اول stage الحين. يلا يلا دحوم. ما اقدر اجيك، احاول اجيك. وش نشبه ذا يا ليل، ما في فائدة. okay هذا stage 1. okay يقول لك خذ ال glider وخذ هذا. عندي balls انا. طيب okay انا معي glider، فاكيد انك ترمي علي بعدين وانا اروح بعدها. اروح على اللمبات، شكلها بروح للمبه هذه اليمين. okay يلا let's go. علمني وين متى بترمي. okay يلا برميها الحين تحتك. ها يلا يلا. 1 2 3. لا فتحت space على طول. ايوه 1 2 3 انقز. ايوه مضبوطة هذه. اهم شيء خذيت هذا اللي على اليمين، بس باقي اللي على اليسار. ركز ركز. اروح لهذه يعني. لا 3 انقز. بس هذه مضبوطة. طيب سوي parkour. okay ما يحتاج. حلو ارقى فوق. طيب الحين شو تسوي لي؟ لا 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 تطيح تك. اوه تجي هنا، تجي هنا بالضبط وانا اطيرك على فوق. انا اروح. يلا يلا. ايش اوه في مكان طالع فوق. ايوه طالع فوق. okay okay يلا يلا 3. لا لا لف يسار شوي. لا عكس يمين، قصدي يمين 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 بعد. okay 1 معك انت. 2 3. اي يا شيخ كسر ام ال space. دخلت في جداري. طيب روح. صح عليك نطس. والله صح عليك بس نط. كنت اسويها لحالي. خلصت ال boss لازم ارجع. يلا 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 3 2 1. تكفى اخيرا. وش اللي easy؟ لا اسطرك لنا 7 سنين. RPG. what؟ ما RPG. اصبر ما كتب شيء عندك. وش ذا؟ يقول لك روح هنا. ما عندك كلام. تقول لي طير صاروخ. ما عندي والله ولا شيء هناك. اصبر بحط لي سهم هناك، بس انا ما احط لي صاروخ، فاكيد انه لازم كذا. فهمت؟ اطلق انا بالصاروخ. ايه تعال تعال. بس وين تطلق؟ تعال اطلق هناك داخل. شوف السهم. تعال هنا. ايوه يلا لف لف طالع هناك. بنط. ها طيب يلا 1 3 2 1. توجه كذا. شوف انا بنط. okay يلا يلا 3 2 1. ايوه علي. صح عليه. ايوه وين اروح الحين؟ والله جبتها. طب انا عندي بعد طريق. what؟ شكل عندك balls ولا شيء؟ جيب لي balls ثاني. okay لازم. اوه من ذا الفتحة. أيوة. حقت شمس. okay يلا 3. بحطه تحت الازرق. ها الازرق اللي تحت على هذا. ايوه خليك انت على طرفه. ايوه 3 2 1. جبتها. nice. كفو والله مرة هذه مرة easy. انا جاني deagle شاك. okay والله اني حاس ما عندي ولا شيء انا، بس في واحد قدامي واضح انه بيذبحني. وينه وينه؟ قدامي. انا كيف اسوي باركور الحين؟ في باركور. جاك جاك جاك. والله damn والله بعيد مرة يا شيخ. شلون ارقى فوق؟ والله اخر واحدة صعبة. حبيبي damage لين بكره. دحوم جبتها. والله اعطيتها على السريع. ايه انا ذبحته. راح مش كمل. هنا انزل. ايوه انا وصلت. هلا بالزحليقه. damn وين اروح؟ طيب ما اشوف شيء. تعال تعال بتجي عندي. okay في باب stage 4. والله ذكرني بش اسمه map السجون. في صوت فوقي. hint hit your teammate with the pistol so knock him up. اوه يعني تسوي control. تنقز وانا اطلق عليك. ابلع. طيب اذبحني اذبحني. ما قاعد تتحرك انت. yep لازم تجي عندي. ايوه. اعطيني مسدس انا بعد. okay لازم اكملها باركور انا. okay هنا في stage الحمد لله. وش ال parkour؟ checkpoint قصدي. بس حقي ورا انا. هات واحد بس. damn سويتها دقيقة. اوه يقطع ام الباركور والله صعب شوي. خذيت مسدسين انا والله. برجع ما يكفيني واحد. damn سويت الثانية. باقي الثالثة فوق المويه، لازم اصبر. عندي. في خليت token بس، يلا الحين نرجع. يطلع لي بس الثالث مطول. ثلاثة ليش طيب؟ خله احتياط. اثنين والله يكفون. حلوين جبتها. وش ذا بعد باركور؟ طيب هذه سهلة مرة، انقز على ورا، لف على ورا، ايوه خلاص تحمست انا. طيب الحين انت تدفني ها؟ okay. اصبر وانا طاير في الهواء، اذبحني. easy دحوم تم جلد. ايه راسك هنا والله، راسك هنا. okay حك ضحكتي، ضحكة حمار. 1 2 3. لا عشان اروح كذا فهمت؟ اصبر كذا، يلا اطلق. ايوه بس اخيرا. وبعد تجيك فزعه من عندي. واضح اني حاقد. والله طير اهلي كذا على طول. اصبر يا طيب. okay لازم تطلق عليه الحين. okay من اول مرة. easy من اول مرة، انا اللي قارب مو بزيك تناظر فيني. طيب الحين وين نروح؟ صفرني. yep خلاص. اوه damn stage 5. هلا بالعيال. اثبت. بركب السيارة. okay قدم شوي، قدم شوي، قدم شوي شوي، قدم شوي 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 شوي. روح قدم. ها نط. امشي معك. نط خلاص. وصلت. ندري. طيب باقي تكمل هنا الطريق ثاني. shit. ابلع عند، اثبت. يلا روح. وخر. روح معك. وصلت. كفو. هذه تموت والله حلوة. what وش ذي؟ ايه متاهه انا عندي. طيب انا اطلع. انت قاعد تشوفني ساكت. اوه اصبر. اي طيب علمني. طيب شلون اعلمك؟ شو اعلمك؟ ها انت الحين قاعد تشوفني. اصبر طالع فوق، طالع فوق. اي okay عرفت. المسار الاخضر قصدك؟ اصبر. okay اروح يسار. طيب وضح لي طيب شو يصير؟ بعدين يمين. اصبر انا قاعد اشوف، انا فاهمها لاني قاعد العب. ارفع شوي فوق. انا الحين عند النقطة على اليمين الحمراء، اروح يسار، بعدين سيده، بعدين يسار، بعدين يسار احمر، لا اروح يمين، حلو. بعدين اروح، انا عند النقطة الحين حمراء، اروح يمين، لفه من ورا، يسار، nice، بعدين يمين، خلصتها. انت فك لي شيء. حلو. اتوقع انت فك لي اي فتحت شيء، كسرت. ما يمديني ادخل. okay افتح، صح عليك. الحين طفي ال screen. هلا بالعيون. سافر في طريق ورا، في طريق قدام. stage 7 okay. اسمع ارمي هذا. ثلج معك ولا وش؟ اي انا معي ثلج، اعطيك اياه، انت تزلق وتطير وتنقز، فهمت؟ وانت ترمي علي هذه وتطيرني على قدام. يلا 3 2 1. الله عليك. لم تزبط معنا. يخرب بيتك. وصلتني الزر. انت وين وديتني اصلا؟ ما وديتني شيء، هنا ما رقيت الدرج حتى. روح نفس الشيء، انت روح نفس الشيء. okay يلا 3 2 1. اي 3 2 1 بعدين فجأة انا طاير. لا الاحمر. يا طيب ما مدان نعد. انا مت وانت رحت. وصلت. شوفني. يلا واحد. يا رب ما تسقف اللمبة، تسقف اللمبة شكلها. 3 2 1. ويو. والله بغت خل عنك. على الاحمر ها. 3 1 2 3. طيب ما مداني اعد يا طيب. ان شاء الله تجي، يلا ان شاء الله تجي. لفيتك يمين صح؟ اخر واحد معك، اخر واحدة الحين. ساتر يا ساتر يا اخي، وزنيه من هنا صعبة والله. يلا ها. يلا الله يا رحمن. تكفى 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 تكفى. ايه الله عليك يا رب ما اموت. اخيرا. كنت زيادة. وش هو؟ تحتاج انت؟ لا تحتاج. حسبي انا بالضرب. طحت. معك واحدة؟ صفر. ما عندي ارجع لك، خذ ال stage. لا لا تمزح والله، على بالي انك خلصت. الله ياخذ بيسك وخذت stage. ها يلا ايش سويت الحين؟ انت قلت انك خلصتها. انا وصلت هناك بس لازم انقز هناك في باركور ثاني. طيب قل لي، على بالي انك وصلت stage. لا يلا في رجع، احمد ربك في رجع. اي في رجع، okay الحمد لله. رجع skip على ورا. وش باقي لك الحين؟ سويته خلاص، هذا باقي شيء طحت فيه. تعال تعطيني RPG، معك RPG انت. اوه هذه holy shit. وطيب يو ساتر. damn. 1 2 3. ترى طرت عندي بس طرت ظهري مكسور. 3 2 1. اي لا ما خذيتها. صقعت في الدوائر مت. 3 2 1. Damn سويتها. Damn yep اخيرا. اوه المتاهة. نط على قدام وخليك ماسك اليمين. ايوه بعدين زاوية يسار، نط نطه صغيرة كذا بدون. اقدم ولا لا؟ اي قدم شوي شوي بس. شوف قدم هنا. ايوه في هذه. بعدين الحين نط نطه كذا صغيرة يا اخي، نط نطه صغيرة بس. رجعني من وين؟ لا رجعني قبل ال stage اللي قبله. ما اخذت ذا checkpoint. كان في checkpoint. يا الله امزح. تراك ما وقفت قدامي تدري. Okay حلو. اطلع ابليس aim ك يا شيخ. لا عندي سيارة انا. ما في checkpoint للحين. ما في. يقول jump on top of your teammate golf cart. سيارتي. اوه طيب okay يلا بعد بعد بعد. ايش لك؟ Okay كمل كمل. اصبر اصبر وقف دقيقة. Okay easy. ما في stage هنا والله، خايف يصير في بعد. ما في stage. Grappler into your teammate body. What? لا اتعلق فيك بالكورة يا ليل. ما في فايده. يلا يلا روح. طيب انا كيف طر بتعلق فيك. Make it into the green box اللي فوق. انا قاعد اقرا اللي عندك هنا. لا اصبر انا بجرب اروح الطريق عشان من الحين اذا مت نعيد من البداية من RPG. اصبر خلينا نروح. Grappler teammate body. سلوم كفو عطتني اياه. Yep بخاف يموتني. اصبر. لا عادي طير. انت الاخضر، روح الاخضر. انت لا لا ما انت من الاخضر. اي طيب اخذ ذي يعني خلاص ولا يموتني بعد؟ What damn damn الاضاءة مرة قوية ذي. ايش السالفة؟ انا وين اروح الحين؟ اعطوني Deagle، وش السالفة؟ حتى انا Deagle. What shoot here. Okay كسر. اوه هذا حتى انا عندي شيء اكسره، كسرته. طيب ايش يصير؟ ايوه لا تقول نهاية ال map. هذا نهاية ال map الا. طيب خذ اللي عندك. طيب اوه GG اخيرا. ال map يقرا ام الحال والله طولنا. Damn يا شيخ. اللي يقهرك انه ما في اي checkpoint، يعني ثلاث ستيجات ورا بعض ما في checkpoint. بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. يا ليت ما تنسون زر ال like اذا عجبكم المقطع، واشتركوا في القناة اذا ما كنتم مشتركين. القناة دحين تحت في ال description، code ال shop VSL. ويعطيكم العافية جميعا الدعم الخرافي. باذن الله هذا المقطع ما تقصرون فيه، نبغى اقل شيء 10,000 like. فيلا اشوفكم على خير.